عليكم، مرحبا بكم، ان شاء الله تكونوا كامل بخير ولقاكم الفيديو في اتم الصحة ان شاء الله. اليوم ان شاء الله جبت لكم فيديو في جولة في supérette على الاجبان المتوفرة في الاسواق الجزائرية. خياتي راح نمد لكم الاجبان الاحسن والاسوأ منها. مع اقتراب شهر رمضان راح نحتاجوا بزاف des fromages اللي نستعملوا في les gratins، في البوراك، وحتى بزاف اطباق، يعني الجبن نستعملوه يوميا. راح نمد لكم باختصار على حسب معرفتي، وانتم يا البنات خلوا لي في التعليقات افضل الاجبان اللي تستعملوهم واللي عندكم جربتوهم ولقيتوا فيهم la qualité مليحة. خلوا لي في التعليقات هكذا باش نزيد ن partager معكم ويستفاد كامل المتتبعين. ما قبل ما نبداو الفيديو خلوا لي j'aime وفعلوا الجرس باش يلحقكم كل ما جديد ان شاء الله، وصلوا على الحبيب المصطفى عليه افضل الصلاة والسلام. نبدا معكم بجبن البيدون. هنايا عندك طارتي 50,000، انا jamais استعملته. وعندنا هذا صافي فود اللي انا jamais استعملت له، jamais سمعت به، يدير 62,000. اللي موالفه تخدم به تخلي لي في التعليقات. عندك هذا زكر نفس الشيء، jamais زعما لا سمعت به ولا قال والله ماركة مليحة ولا مجربينه، 65,000. هذا تشيزي كاين بزاف اللي استعملوه وقالوا مليح، والذوق تاعو بزاف شباب، وكما راكم تشوفوا كاين بزاف اللي قالوا لي مليح للبوراك، 72,000. هذه la gratinière هذه كما راكم تشوفوا كاين اللي يديرها في l'hamburger، كاين اللي يديرها في les gratins. وكاين هنايا هذه تاع موندور كاين بزاف انواع وانواع وانواع، يعني كل وحده واش جربت الثمن تاعها 50,000. هنايا سو تاكوس هذا يدير 145,000 للعلبه الكبيرة، وكاين هذه على شكل carré. هنا كل وحده والذوق تاعها، يعني الالوان اللي راكم تشوفوها معناتها اختلاف الاذواق. وهنا كاين هذه تاع 250 غرام، 3 اجبان، ذوق تاعها قالوا لي بزاف شباب اللي جربوها مليحة بزاف بزاف في les tacos، في الساندويش، وحتى مع les frites. قلت لكم كل وحده والذوق تاعها دير 76,000. هنا عندنا شيدار، كاين اللي يتباع بالميزان وكاين اللي يتباع بهذا الشكل، يدير 78,000. كيما معروف شيدار غالي tellement الذوق تاعو مليح ويجي ذايب، يدير 78,000. الثمن تاعو معروف باللي غالي. وهنا نروحوا les fromages تاع les pizzas. هنا الفورماج هذا جربته déjà ومالفه نخدم بالصغير تاعو اللي يدير 10,000، كاين تاع 15، كاين حتى ل 35,000 على حسب الميزان. هنا La Vache qui rit البطل الكبيرة كامل دير 29,500، يعني 3 étages. وكاين هنايا المتوسطة دير ب20,000 اللي فيها 16 حبه. وكاين هادو تاع الميزان، هنايا كيما هذا يدير 50,000 فيه normalement 250 غرام. الصغيرة كامل دير 27,500. وكيما نعرفوا Le Chef بزاف بزاف انا نحبه في البوراك ولا في les gratins، الذوق تاعو بزاف بزاف يجي هايل، يعني الشيف ماركة رائعة. هنا هذا الجبن للطلاء يدير 27,500، تقدروا تستعملوه حتى les salades، اللي يحب les fromages ذايب في السلطة يجي بزاف بزاف بنين. هنا les fromages كامل la marque مخيرة، كاين تشيزي، كاين Le Chef، كاين La Vache qui rit، وكاين طارتينو، يعني كل واحد واش يفضل. يا البنات كاين بزاف انواع وكاين بزاف اللي تذوقهم، خلوا لي رايكم في التعليقات. هنايا هذه فرميجه دير 32,000، jamais استعملتها كيما راكم تشوفوا هنايا، تقدروا ديروها شغل يجي للطي ولا للبوراك. هنا بالصغيره 250 غرام دير 13,500. ثاني la marque هذه jamais استعملتها. المتميز كاين بزاف انواع، كاين اللي يقول لك يجي مليح يعجبو الذوق تاعو، كاين اللي يقول لك شوية كان. وهنايا كاين اللي الثمن تاعها 21,000، كاين 23,500. وهنايا نروحو لتشيزي. تشيزي شوفوا يا البنات نحبو في les gratins، نحبو في البوراك، نحبو في يعني بزاف بزاف وصفات، حتى في المملحات اللي يحبوا المملحات يجي بزاف بنين، ما يجيش مالح بزاف وما يجيش ال goût تاعو يعني ما تقدريش تاكليه. كما كاين des fromages فيهم اذواق ما تقدروش تاكلوهم، يعني تشيزي معروف بزاف بزاف يا البنات، presque يحتل المرتبة مع La Vache qui rit. وكما نعرفوا احنا La Vache qui rit معروفة. هنا les camemberts كامل كاين من 25,000 حتى ل 55,000، يعني من العلبة الصغيرة حتى الكبيرة. هادو كامل les fromages تاع الطلي. انا جربت La Vache qui rit. عجبتني بنينه. هذه tortilla jamais لا جربتها، وكيما قلت لكم كل واحد والذوق تاعها. les marques تاع الكومونبير كاين Président، كاين طاسيلي، كاين بربر، كاين حتى la marque زكار، هذه اللي jamais استعملتها، لكن المفضل عندي هو طاسيلي ولا Président. هنايا عندك الجبن الايطالي في tartine، يعني دائما يا البنات ما قبل ما تشرو الفرماج لازم تقراو est-ce que fromage حقيقي، يعني جبن غذائي 100% ولا تحضيره جبنيه، لكن تختلف الاذواق وحتى وين تستخدموهم تختلف. يعني التحضيره الجبنيه la plupart يستعملوها للطلي، وكل واحد وكيفاش يقتنع بها، لكن نفضل انه يكون جبن 100% افضل من تحضيره جبنيه. كما راكم تشوفوا كيما tartine، هذه تحضيره جبنيه فيها بزاف اذواق، بالثوم، بالكومومبير، بزاف بالاعشاب، بزاف اذواق يا البنات، كل واحد واش من الذوق اللي يفضل. يا البنات درت لكم فيديو قصير على الفرامج اللي لقيتهم في ال supérette هذه، ومديت لكم النوعية اللي انا نشاركها معكم، مثلا تشيزي ولا La Vache qui rit ولا بيربر ولا حتى شاف. هذا بالنسبة للفرماج البيدون، افضل نوع راه منتشر هو تشيزي ولا موندور. وانتم يا البنات خلوا لي افضل فرماج استعملتوه، وهكذا نستفادوا كامل. مش.